شكون عطاها القرار ديال الجمهور les FAR يديبلاص لكازا في الماتش ديال الكلاسيكو وتخصص ليه 4000 تذكره؟ هما عارفين بحال هاد الماتشات هادو فيهم الحساسية ما بين الجماهير، وهنا ما خاص الجمهور ديال les FAR يديبلاصا كازا والجمهور ديال الفريق الرجاء البيضاوي يديبلاصا الرباط. علاش؟ لان تفادي المشاكل. وهنا الاطراد ديال الفريق الرجاء البيضاوي قاطعوا، عرفوا بان هنا كاينوا فيهم المشاكل، اي حاجة طرات في الماتش حنا ما محسوبينش عليهم. هنا الجمهور ديال الفريق الرجاء البيضاوي واعي، ولكن اللي خرج هذا القرار وعطى 4000 تذكره للجمهور ديال les FAR، هنا بغينا نعرفوا علاش. لان هذا الشيء بحال هاد الجمهور هادو ما خاصهمش يداروا هنا، ما خاصهم هاد القرارات ما خاصهمش يخرجوا، لان الجمهور ديال les FAR ما خاصهمش يحضر. علاش؟ لان تفادي المشاكل وتفادي السلامة ديال الجماهير، لان هنا كيتاداو الفرق. الا طرات شي مشكل راه الفرقة كتعاقب ب huis clos او ماديا او الفلوس.